دقت عليه الغرفه كسرت رجله، جاء مسؤول وصلنا ولا او بالبلديه وصلنا ولا نقلوا معاناتنا حتى للساده المسؤولين. فاحنا نريد المسؤول يطم منطقتنا ويشوف المنطقه ايش محتاجه، وهاي الامطار احنا تضررنا. الطلاب اقول لك ما يداومون. ليش؟ ماكو درب الهم من الطين والاخياس. يقول لك ماكو لهم درب. اي والله يسحبون الماء يسوون شارع. لا عندنا مثلا امكانيه ونشتري ونطلع مثلا ماكو، لا عندنا مثلا الاجار. الله وكيلك عندنا 3 عوائل هسه بيتين، 3 عوائل ببيتين وخيسه. الله وكيلك حاطه فراشات والماء يطلع من جواها. العالم غرقت هنا ولا واحد وصل لها. رحتوا البلديه الحور؟ رحنا البلديه الحور، سالنا نشدنا وما حد التقينا بهم وما حد وصل لنا. والله نطالب بلديه الحور تجي تسحب لنا هذا الماي.